ذكرينا يا بقايا الأمس فينا، ما أقسى الحنينا، زادنا الشوق أنينا. حدثينا ما لها الجدران خرسا، هل ترى تجفو وتنسى غربة الأرواح أقسى. ذكرينا يا بقايا الأمس فينا، ما أقسى الحنينا، زادنا الشوق أنينا. حدثينا ما لها الجدران خرسا، هل ترى تجفو وتنسى غربة الأرواح أقسى. اهلا بيكم اعزائي المشاهدين، حبايبي المستمعين في كل مكان. اهلا بيكم في حلقه جديده من برنامجنا اللذيذ اللي مستمرين معاكم كل يوم ان شاء الله. بس قبل ما نبدا ونتكلم عن شخصيه النهارده، لو انت مش مشترك في القناه اشترك وفعل الجرس واعمل لايك لو عجبك المحتوى. ابو بكر الصديق هو عبد الله ابن ابي قحافه، هو اول الخلفاء الراشدين واحد المبشرين بالجنه، هو وزير الرسول صلى الله عليه وسلم وصاحبه. ومش بس كده، لا ده رفيقه عند هجرته. بيعدوا اهل السنه والجماعه انه من احسن الناس بعد الرسول صلى الله عليه وسلم والانبياء، واكثر الصحابه ايمانا وزهدا. احب الناس الى النبي صلى الله عليه وسلم بعد زوجته عائشه. في العاده كل ما نقول ابو بكر بيلحق به لقب الصديق، ولقب لقبه اياه النبي صلى الله عليه وسلم لكثره تصديقه للرسول صلى الله عليه وسلم. اتولد سيدنا ابو بكر في مكه بعد عام الفيل، وتقريبا في 573 ميلاديا، بعد عام الفيل بسنتين وست اشهر تقريبا، فكان اصغر عمرا من النبي صلى الله عليه وسلم. العلماء ما اختلفوش ان سيدنا ابو بكر اتولد بعد عام الفيل، لكن اختلفوا هو اتولد بعد عام الفيل بقد ايه. فبعضهم قال 3 سنين، بعضهم قال 2 و6 شهور، في ناس قالوا 2 لكن ما حددوش عدد الشهور. كان من اغنياء قريش في الجاهليه. اشتهر ابو بكر في الجاهليه بصفات كثيره، منها العلم بالانساب، كان عالم من علماء الانساب واخبار العرب. كان سيدنا ابو بكر انسب قريش لقريش واعلم قريش بها وبما فيها من خير او شر. لما دعا النبي صلى الله عليه وسلم للاسلام اسلم وما ترددش، كان اول من اسلم من الرجال الاحرار. بعد كده هاجر ابو بكر رضي الله عنه مع النبي صلى الله عليه وسلم للمدينه، شهد غزوه بدر وكل الاحداث مع النبي صلى الله عليه وسلم، لحد لما مرض النبي صلى الله عليه وسلم المرض اللي مات فيه. امر النبي صلى الله عليه وسلم ابو بكر ان هو يئم بالناس. لما توفى النبي صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين سنه 11 من الهجره، وبويع ابو بكر للخلافه، فبدا باداره شؤون البلاد، تعيين الولاه والقضاة وتسيير الجيوش. وارتد كتير قوي من القبائل العربية عن الإسلام، وبدأ يقاتلها ويرسل الجيوش يقاتلها لحد ما أخضع الجزيرة العربية كلها تحت الحكم الإسلامي. ولما انتهت حروب الردة بدأ سيدنا أبو بكر بتوجيه الجيوش الإسلامية فتح العراق وبلاد الشام، فتح معظم العراق وجزء كبير من أرض الشام لحد ما توفى سيدنا أبو بكر، كان عمره تقريبا 63 سنة. جه بعديه سيدنا عمر. وبس كده، دي تكون نهاية حلقة النهاردة. أشوفك بكرة إن شاء الله. السلام عليكم.